سلام الغزالات ديالي، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد المركز ديال الحامض كيجي غزال عندي معتمد. ماما كانت كديروا لينا بزاف وبغيت نشاركو معاكم. انا ديجا عندي دابا واحد شويه بغيت قرب يسالي ليا وبغيت نعاودو، قلت علاش ما نشاركوش معاكم. ان شاء الله عندنا هنايا تقريبا 4 كيلو ديال الحامض كيف ما كتشوفوا، غسلته ونشفته. عندي هنا واحد الكميه ديال سنيده، هي في الحقيقه كتكون كل كيلو كيكون فيه نص كيلو. انا ما كنبغيش ندير السكريات بزاف، كنحاول انني نقص شويه من السكر. اللي بغى يزيد السكر يمكن ليه يزيدو. انا هنا تقريبا خاصي الا كان عندي 3 كيلو خصني ندير هنايا كيلو ونص. انا ما دايرش هنا كيلو ونص، انا ناقصه. واللي بغى يدير الكيلو ونص يديرو في 3 كيلو، يعني كل كيلو كيكون فيه النص. عندي هنايا الحكاكه ان شاء الله غادي نحك فيها هاد القشور هادو. وعندي هنايا العصاره كيف ما كتشوفوا، غادي نعصر فيها الليمون. غادي نحك هنايا الحامض، ما غاديش نوصل للقشره البيضاء، غادي نحك غير هاد القشره الصفراء هي اللي بغيت. هاد المركز ديال الحامض كيجي زوين البنات، ما نقولش لكم كيفاش كيجي، غيولي عندكم معتمد. كيف ما قلت لكم انا قرب يسالي ليا، غادي نوريه لكم كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجي. كنديرو في الكونجيلاتور او الفريغو ولا الثلاجه، المهم كل واحد كيفاش كيكون. لا كناخذ فين ما كنبغي نعصر هنايا العصير ديال الليمون او ديال الحامض، هذا كيجي معاه جميع الفواكه. ان شاء الله غادي تشوفوه معايا. كناخذ تقريبا 3 المعالق 2 معالق وكنزيد معاه الماء، وديك الساعه كندير به العصير اللي بغيت كيف ما غنوريكم ان شاء الله، باش نوريكم انه قرب يسالي ليا وبغيت نعاودو ان شاء الله. على بركه الله البنات، هنا غادي نبدا نحك هنا الحامض. ما غاديش نوصل القشره البيضاء حتى غتعطيني المرار. غادي نبقى غير بشويه حتى ندور على الحامضه كامله، نكمل هذه الكميه كامله. وكيف ما قلت لكم هنا الحلاوه كتبقى على حسب الرغبه، اللي بغى ينقص، اللي بغى يخلي هذاك الحموضه يخليها، واللي بغى يزيد يزيد. يعني هنا كيبقى الاختيار. انا قريبه لكم هنا كيبان لكم هنا البيضيه راني ما كنوصلش ليها، يلا يلا كيف ما كيبان لكم كيف ما كتشوفوا. وهاد القيته ديال الحامض، يعني اغلبيه ديال الفواكه ديال كيكونوا في القيته ديال الشاو هذا كيكون الليمون كيكون فيه الماء والحامض حتى هو. صافي انا غنستمر بحال هكا باش ما نطولش عليكم الفيديو. نكمل هاد الكميه ان شاء الله وانا معاكم. كيف ما كتشوفوا انا كملت دابا حكان ديال الحامض. هذيك القشيره هذه هي اللي كتلقى داك الزيوت وداك هذاك المركز ديال الحامض باش كيجي زوين وغزال البنات. راه غادي غيولي عندكم معتمد ان شاء الله. هنا بعد ما حكيت الحامض كيف ما كتشوفوا انا ما وصلش للقشره، يعني كيف ما كيبان لكم شي بلايص راه باقي فيهم، يعني ما وصلش للقشره البيضاء باش ما يجينيش مر. هاد القشره هذه اللي كنعصرها وكتبقى هنايا انا ما كنرميهاش، كنخليها كنقطعها كنقطعها صغيره كيف ما عشوائيه وصافي بحال هكا. ولا نقدر نخليهم هكا شي وحدين، نخليهم بحال هكا كصاينين صافي. كنخليهم بحال هكا وكنديرهم في الكونجيلاتور، كنديرهم في بلاستيكات ونقسمهم. من الوقت اللي كنبغي نغسل مثلا الدجاج كنجبدهم كينفعوني، كيحيدوا لي الزفوريه. ملي كنكون كنقلي الحوت مثلا كنشد الماء كنغليه وكندير فيه هذا الحامض هذا وكندير مع شويه ديال القرنفل. ما كتبقاش لي الريحه ديال الحوت في الدار. هذه غير عطيتها لكم كفكره وصافي. اللي بغى يستعمل هذه القضيه هذه يديرها، علاش لا. وبعد المرات كنبغيو بحال كنديروا الكيك ولا اي حاجه كنبغيو نسموها بالحامض، كنخليوها نقطعوها طريفات صغيره وكنديروها في شي بويطه
صافي وقت ما بغيناها راه كنجبدوها. هذا كفكره البنات اللي بغى يستعملها. هنايا هي الكميه اللي خرجت ليا تبارك الله. هذا الحامض هذا حتى الوقيته ديالو راه فيه الماء، والكميه ديال سنيده قلت لكم سنيده راه كل كيلو كندير فيه نورمالمون كيدار فيه نص كيلو. انا ما بغيتش الحلاوه بزاف، ديك الساعه الا بغيت ندير العصير نقدر نزيد. شنو غادي نديرو دابا ان شاء الله؟ هاد السنيده هذه غنبقى نخدم بها بحال هكا حتى تلبس ليا مزيان. حيت حنا كنخدموا وهذاك الماء غيبدا يطلق من هي كتلبس مزيان بالقشره سنيده بالقشره ديال الحامض. اللي بغى يخدم بحال هكا هاد سنيده وهاد القشره بايديه بحال هكا ما بين ايديه يخدمها مزيان حتى تطلق هذاك الزيوت اللي قلت لكم مع سنيده. راه كتعطي واحد هاد الحامض كيعطي واحد الكميه كثيره تبارك الله. دابا ان شاء الله رمضان جاي، الا بقينا في العمر كينفعنا الصيف، كنبغيو حوايج يكونوا باردين. يعني هو كتجبدي منه هذيك القريعه كتاخدي منها تقريبا 3 المعالق هذا وكتزيدي فيه الماء كتخدمي به شنو بغيتي. كيجي مع تقريبا جميع الفواكه، كيجي معاهم الحامض، كيجيو غزال. ضروري البنات منين نعصروا الحامض نحيدوا منه العظومه، حيت هو راه كيكون فيه العظم بزاف باش ما يجيناش مار منين نعصروه. هي واحد العظيمه صافي. غنبقى نخدم بحال هكا حتى تلبس ليا مزيان هاد سنيده بالقشره باش ما يبقاش هذاك الصوت تقريبا ديال سنيده كيبقى قاصح. يعني راه كتخدم مزيان. ان شاء الله نكملوا مع بعضياتنا باش ما نطولش عليكم الفيديو. كيف ما كتشوفوا كيفاش ولا كيبان، كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. يعني هذاك القشره مع سنيده كتخدم مزيان كيفاش كتولي. يعني هنا هذيك العصاره هنا اللي كتكون فيها ديك الفائده مع العصير ديالو. يعني ديك القشره كتطلق هذيك صافي. غادي ناخذ هذا الحامض هذا اللي هنايا، وناخذ هاد السنيده هي الاولى. غندير شي بول ولا بانيو كبير الا بغينا نقولوا. القشيره غنحيدوها صافي. غادي نحرك مزيان. انا ملي طحنت الحامض هذيك القشره ديالو داك اللب اللي كان ملي كنعصروه كيبقى في العصاره، انا ما رميتوش، خليته مع الحامض ما رميتوش. غنخليه علاش كيطلق حتى هو كيطلق العصير. صافي غنبقى بحال هكا نحركو كل ساعتين. غنحركو انا في الكوزينه تقريبا على الاقل يبقى 8 ديال السوايع في الثلاجه، وانتي كتحركي مره. ولا كان الحال بارد يمكن لك تحطيه فوق البوطاجي في البلاصه فين كتخدمي اتساعك. فيما مره تفكرتي كل مره فيما تفكرتي كتحركي. يعني على الاقل 8 سوايع ان شاء الله. انا غادي نبقى نحركو وتنكمل هاد السوايع هادو ونوريكم الشكل ديالو كيفاش كيجي ان شاء الله. السلام عليكم الغزالات ديالي. بعد ما دازت اكثر من 8 ديال السوايع ديال العصير ديالنا كيف ما كتشوفوا ها هو. دابا بقيت كنحركو كل مره كنديرو في الثلاجه تقريبا كل ساعتين كنجبدو. انا في الكوزينه فيما درت كنجبدو وكنحركو. هنا خديت واحد شويه بعد ما دازت 8 السوايع، خديت واحد شويه
عمرتهم في هاد ديال اللي كنديروا كندير فيهم الماء ولا الكلاصون. عمرتهم بحال هكا كيف ما كتشوفوا، كيجيو مثلثات. كنديرهم بحال هكا في الكونجيلاتور. وقت ما بغيتهم نجبدهم، اللي عنده سيليكون يمكن ليه يدير ليه في السيليكون، زعما اللي ما عندوش هادي يقدر يدير سيليكون كيف ما وريتكم، او القرعه اللي وريتكم قلت لكم شحال بقى لي منها، داكشي علاش عاود درتو وشاركته معكم. هنا عندي شويه ديال الكيوي، هنا عندي 3، هنا عندي الفريز. غناخذ واحد الكميه من العصير وغنزيد معها شويه ديال الماء، وغنديروا العصير ديال الكيوي، وغنديروا ديال الفريز. اما اللي عنده البنان عنده الكاكي حتى هو كيجي غزال ان شاء الله. انا غنديرو هنايا في هاد البويطات هادو، كنديرو في الكونجيلاتور. وقت ما بغيت كناخذ شويه بالمعلقه القياس اللي بغيت وكنزيد. نتوما كيف ما كتشوفوا غتبقاو معايا نوريكم العصير كيفاش كيجي. انا غنكبو هنا في الطويسات كيف ما كتشوفوا. هاد الكميه هادي غنقسمها على جوج، وغندير بها جوج ديال العصير، جوج ديال انواع ديال العصير. هنا العصير الكميه كامله انا درتها في جوج بواطات، راه عمرتها ليا يعني تبارك الله راه كيعطيه خير الله. وما ما كتاخذوش منه بزاف، كتاخذوا غير كميه قليله وكتكملوها بالماء. يعني خديت نص ديال الكميه ديال العصير ديال الحامض. غندير كاس ديال الماء، كبيت كاس ديال الماء. هنا البنات اول مره ما شريت المونينيكس بغيت زعما نغسلها مزيان، درت ليها الماء سخون يشوليه بحال هكا كامله ولات بحال هكا. ما بقاتش كيف ما كانت فاش شريتها، ما عرفتش علاش دارت بحال هكاك. واش الماء سخون هو اللي دار هكاك؟ المهم غير غسلتها وهي تولي بحال هكاك. بالنسبه لبنات العصير الكميه ديال السكر كيف ما قلت لكم كل كيلو كيدار فيه نص كيلو، ومحدو هو فيه كتكون فيه هذيك الحلاوه، وهو كيدير داك السيرو كيولي زوين فيه. انا ما درتش هذيك الكميه. وفي حاله ان الواحد بغى يدير الكميه قليله ديال السكر يمكن ليه يزيد شويه ديال العسل مني يطحن العصير، يعني كيبقى هو اختياري. الحلاوه كتبقى اختياريه. انا غادي نطحنوا البنات. غادي نطحنوا ان شاء الله ونرجع معكم. كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجي خاتر وزوين. يعني راه هذيك الكميه يعني ماشي بزاف، تقريبا 8 ديال الحبات من دوك كيجي غزال البنات. شوفوا كيفاش كيجي خاتر. نكمل نحيد هاد الكميه هذه اللي عندي في هذا الكاس هذا، ونديرو ديال الفريز ان شاء الله. بعد ما حيدت غسلت الكاس من العصير ديال الكيوي، عندي هنا نفس القياس كاس ديال الماء ما فيه حتى حاجه. غندير هذيك الكميه اللي بقات ليا ديال هذوك المثلثات. غندير الفريز هنايا الكميه اللي بغيت. حتى هي غادي نطحنها بنفس الطريقه، ما غنزيد عليها حتى حاجه. كيف ما كتشوفوا البنات يعني غير كاس ديال الماء وشويه ديال الفريز. الا بغيتو تزيدوا الماء يمكن لكم تزيدوا. كيفاش كيجي بقاو معايا تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا. راه كيجي غزال، وفي الصيف راه كيجي غزال بزاف يعني منعش. كيف ما كتشوفوا هذا ديال الفريز انا درت غير كميه قليله، غير وريتكم كيفاش يعني كاس ديال الماء وشويه ديال العصير ديال الحامض شحال كيعطي. هذا ديال الكيوي انا رافقته هنايا بشويه ديال الغريبه كيف ما كتشوفوا. شي نهاريت نشاركها معكم ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ولاول مره يشوف القناه ديالي ما ينساش يضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد، وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا على المتابعه.